طبعا إذا بده واحد يتخلص من يعني السعل الناشفة اللي هي كتير مؤذية، وخاصة إذا بتحدث خلال فترة النوم، يعني بيؤدي إلى نوم متقطع إلى آخره. وفي مثل إنجليزي الحقيقة بيقول نحن نتعجب من بلد في قدام بيوته الثايمس فيلغاريس أو الزعتر أو الأوريغانو، الزعتر اللي نحن بنعرفه هم ببلادنا، وهو الأشخاص بيعانوا من مشاكل بالتنفس، وكذلك الأمر أولادنا اللي بيعانوا من الهوبن كوف، الشاهوب. يعني مثلا في كتير برودكت فيها أهم شيء الزعتر، اللي هو الأشخاص الحقيقة إذا بيستعملوا هذه البرودكت بيقضوا على مشكلة السعال، وخاصة السعال الناشف اللي هو مش برودكتيف.